إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة وفعل زر الجرس ولا تنسى دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر. السلام الله عليكم أحبابي في الله، سعداء بلقياكم في هذا الفيديو الذي سنقدم من خلاله عرض عمل أو بالأحرى مجموعة من عروض العمل يعني المطروحة في سوق الشغل لهذا اليوم. قبل أن أبدأ والشروع في شرح عروض العمل اليوم، فقط أريد أن أشير أن هذا الفيديو أول فيديو على عروض العمل على قناتنا. من الآن فصاعدا يوميا سنقوم بعرض أهم عروض العمل المطروحة في سوق الشغل. فقط تابعوا قناتنا على اليوتيوب وستتوصلون بجديد وظائف المعروضة كل يوم في المغرب مع شرح بالتفصيل لمتطلبات أو مواصفات الوظيفة وكذلك وصف الشركة إلى غير ذلك. إذن لنبدأ على بركة الله. اليوم لدينا شركة الكتبية توظيف، إذا تريد بائعين موزعين بعدة مدن. هنا لدينا سأطرح لكم هذا كما طرح في سوق الشغل بالفرنسية، وأنتم سأقوم بترجمتها. إذن هنا référence de l'offre، إذا مرجع الوظيفة، تاريخ دات، أجنس محمدية أو الوكالة محمدية ماكودي. هنا 50 vendeurs journalières des produits de Kutubia après des points de vente prédéfinis sur plusieurs villes plusieurs villes. إذا 50 البائعين يوميين المنتجات كتبية في نقاط البيع المحددة مسبقا في عدة مدن. هنا فقط وصف الشركة، secteur d'activité قطاع النشاط والصناعات الغذائية industrie alimentaire، description de poste إذا type de contrat، نوع العقدة contrat indéterminé إذا غير محدد، عقد غير محدد، lieu de travail plusieurs villes إذا مكان العمل عدة مدن، caractéristiques de poste خصائص الوظيفية، les candidats doivent avoir un permis de conduire B et un diplôme. إذا يجب أن يكون المتقدمون حاصلين على رخصة قيادة B ودبلوم، بكالوريا، كاليفيكاسيون مؤهل أو بكالوريا مؤهل، شهادة سبيسياليزاسيون أو أوتر دبلوم إذا مؤهل أو تخصص أو دبلوم تدريب مهني آخر، إذا de la formation professionnelle au plus d'une expérience dans la vente، بالإضافة إلى خبرة في المبيعات. هنا الملف الشخصي المطلوب recherché description du profil، إذا الوصف وصف الملف الشخصي. vendeur journalière des produits de Kutubia auprès des points de vente prédéfinis، إذا البائعون اليوميين لمنتجات كتبية في نقاط بيع محددة مسبقا. فورماسيون هذا هو المتطلب، تعليم بكالوريا، باك ماروكان إذا بكالوريا مغربية أو باك إليمونتير ابتدائية. اللغات الأمازيغية إذا اللغات تمازيغت بون، فرنسي بون، عرب بون. إذا هذه اللغات الثلاث ستكون مطلوب أن تكون فيها جيدة. كومنتير إذا هنا تعليق، يجب أن يكون المتقدمون les candidats doivent avoir un permis de conduire على رخصة قيادة B ودبلوم، بكالوريا مؤهل أو تخصص spécialisation أو autre diplôme de formation professionnelle تدريب مهني آخر بالإضافة إلى خبرة في المبيعات en plus d'une expérience dans la vente. إذا سأضع لكم رابط العرض وستقومون بالتسجيل في العرض، ومن ثم ستقدمون كل المعلومات الخاصة بكم من أجل التبارع على هذه الوظائف المعروضة لهذا اليوم. إذن سنكون اليوم قد أنهينا عرض اليوم. أتمنى أن تشاركوا هذا الفيديو مع زملائكم، ولا تنسوا كذلك الاشتراك في قناتنا وترك التعليق لتحفيزنا لتقديم عروض أخرى أكثر أهمية
ونتمنى أن تناسبكم في يعني مواصفاتكم التي تطلبونها الوظيفية. إذن بالتوفيق للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.